بسمة خلدون معناها كمان موجودة على السلاح. السلاح أحمد مورا مخبيه. مخبيه مثل عيونه هالسافل. وشو طلب منك؟ شو ممكن يطلب اختي؟ عم بيقول يا اما بتشحنوا البودرة يا اما بحرقكم. وقعنا بايده لهالواطي. ايه باينة انه هيك رح يصير. لو سواش مو اخذ قرار انه ما نشحن ما كان صار فينا هيك هلا. ما بيخطر ببالك انه لو كان مصطفى بني ادم ما صار فينا هيك؟ ابنك صار مجرم قاتل.